ليش داخلي زعاطيطي يتعلمون انجليزي؟ خلي يتعلمون العربي احسن لهم. First of all، زعاطيطي وانا حرة فيهم. Second of all، اذا تريدون اجابة عميقة شوية، اني وفيصلو تعرفون كل واحد من دولة مختلفة، من لهجة مختلفة، وحتى فيصلو ما يحكي فلسطيني، فيصلو يحكي خليجي، okay؟ واني of course عراقي انجليزي. اني وفيصلو نحكي بالانجليزي، نحكي بالعربي، اللهجات صايرة خلاط. فجهالي يسمعون هذا يقولون هاي شنو؟ هاي شكو ماكو. هذاك يقول له مويه، هاي تقول له اريد مي، هذا تقول له ما ادري ايش، فما يعرفون يا لهجة يلقطون. هذا غير الانجليزي. فجهالي قالوا you know what، ما نحكي. طالما تريدون تحجون ثلاث لغات وجميع اللهجات بهذا البيت، ما نحكي، okay؟ فشنو؟ خلوني انعدل، okay؟ فالمعالجة النطق مالتهم قالت يعني we love انه خليكم تحجون وياهم عربي وهالسوالف وهاي، يصيرون multilingual or bilingual، يحجون لغتين، بس خلي يحجون بالأول، خلي يحجون في الأول، لأنه أنا جهالي أريد أدخلهم مدارس وما أريد أدخلهم يجي يجمرون بالمدرسة ما يعرفون الأرقام، الألوان اللي هاي بالإنجليزي. ما أريد بصراحة، ما أريد أشمرهم هيجي ولا شنو تتعلم عربي، بالإنجليزي تتعلم المدرسة. No، بالإنجليزي تتعلم المدرسة، okay؟ بالمدرسة تتعلم الإنجليزي. No، أنا أريد أعلم جهالي إنجليزي. هم عايش مولودين بأمريكا، دا يعيشون بأمريكا، يروحون مدارس أمريكية. قاعدة أعلمه عربي ليش؟ okay، يتعلم عربي بالمستقبل. هسه الأساسيات، مثلا أنا ما أريد أدخل المدرسة ما يعرف كلمة هو ما يعرفون بعدهم صراحة، بس يعني أنا دا أشتغل على الموضوع. ما يعرفون like 1 2 3، شنو حيقول؟ oh، هذا متأخر، هذا متأخر. يعني هسه مثلا راح يويو للصف وقال المعلمة 1 2 3، حتقول له امشي لك، ارجع صف، ارجع صف. اها، جاي تقول لي 1 2 3 4 شنو؟ اطلع برا، يلا اطلع برا. فيا جماعة الخير، بعد هاي الفلسفة اللي ما دا أعرف وين أريد أوصل لها، كيفي كيفي، شنو هاي؟ أنا ما أريد أشمر جهالي للمدرسة ما يعرفون كلمات إنجليزية. Why؟ هم الناس العرب دي يعلمون جهالهم إنجليزي وهم عايشين دولة عربية ودي يفوتون مدارس أجنبية. عاد أني عود عربي بعدين الله كريم. هو تو كل شي صار بالإنجليزي، جايين لاحقين على زعاطيطي، صدق كذب.